مطران لي ولك القوافي الماطرة، والشعر بينهما يكابد شاعرة، غضبي وقلبي يكتبان قصائدي، والموت بينهما يعد ذخائرة، متبحرون وقد نسينا حوتنا، إن الرجوع إلى الوراء مغامرة، فالموت أجمل حين يأتي بعد مرحلتين من جوع يمد أظافرة، ورغيف خبز لا يصالح قاتلا يكفي لتشتعل المعاني الشاعرة. من رقصة الطور التي جربتها علمت معنى أن تحب ولم تره، من علقت عيناه في أستاره لا كالذي بالحجر علق أكثره، من لم يعش للقدس عاش لقيصر، هي قيصري كل يبايع قيصره، لم يبتكر سكين مطبخه سوى من باع أوله لها وأواخره، القدس سجدة مطمئن فاقترب، هي أول وهي الجنان الآخرة. كل الولاة يعلمون شعوبهم أن الحياة بلا حياة خاسرة، وأنا الذي علمت كل قصائدي أن الكتابة للولاة مقامرة، لم يستطيعوا أن يعيشوا موتنا أو أن يعدوا للحياة مفاخرة، لم تستطع كل البنادق يا أبي أن تنسي الأطفال وقت مظاهرة. الحب أن تبني ببيتك بيتها وتموت حتى لا تباع القاهرة، وتذوب في بغداد مثل قصيدة عذرية المعنى بتول طاهرة، وترد عن صنعاء خنجر آية قد عمدتها كف كسرى الماكرة، وتكون حيث القدس كانت واقفا، وتدور حيث القدس كانت دائرة، هب أن كل الأرض صارت خصمنا، من قال إن الشام صارت عاقرة. شكرا لطفل لم يعاصرنا ولم يعرف نعم، شكرا لدون العاشرة، شكرا لدرويش القصيدة لم يدع سرج الحصان ولم يودع شاعرة، حاصر حصارك كل صبح فيه من ألق الطفولة ألف عين ساهرة، تبقى العيون طليقة حتى وإن حاصرتها، عيناك أنت محاصرة، ما تحت كل رغيف خبز يابس طفل يعد مع النجوم طمائرة، طفل يخبئ فوق كل سقيفة من غيمة اليرموك روحا ماطرة. لن تشبع الدنيا وفيها جائع ومخيم سجنته ألف مؤامرة، وستشبع الدنيا إذا حر أبى خبزا غريبا لا يعز حرائره.